نعطر بقنا ونعطر يومنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عيشوا معايا بقى يوم كامل. يوم الجمعة عايزة اقول لكم عملت شوية حاجات بجد عسل، وتستفادي منها وفي نفس الوقت بيتك كده يستفاد منها، وتبقي ست كده شاطرة ومدبرة. بس كملي الفيديو معايا لحد الاخر. لو انتي اول مرة بتشوفيني فانا اختك بيرو، يسعدني ويشرفني وجودك معايا في القناة. هتعملي ايه يا بيرو؟ هتشوفي معايا في الفيديو. انا واثقه ومتاكده هتخرجي من الفيديو وانتي مستفاده، وفي نفس الوقت هتقومي تعملي الحاجات اللي انا بعملها دي عشان خاطر هتستفادي زيي بالظبط. بجد الفيديو مليان شويه حاجات حلوه قوي، شويه ترويقات، شويه تنظيفات، وكمان هعمل شويه حاجات في المطبخ. كملي الفيديو. ما تنسيش اللايك الحلو من ايديك الحلوه والكومنت القمر. وقبل ما ابدا الفيديو كالعاده نسمي بالله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا احلى ستاتي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تبقوا بخير وبصحه وسعاده. النهارده بقى هقول لك على روتين بجد تعمليه يوم الجمعه كده وقبليه يوم الخميس. بجد بيفرق جدا، تلاقي نفسك يوم الجمعه كده مرتاحه وما بتعمليش حاجه. بس انا بصراحه يعني لقيت شغل كتير عندي فقلت لا اعمله يوم الجمعه. عايزة اقولك والله يوم الجمعة اصلا بيبقى بصوا روحانيات حلوة جدا، الواحد بيقعد كده يسبح ويصلي على النبي كتير. فبجد انا ما بحبش ان انا اعمل حاجات يوم الجمعة، بس كنت مضطرية ان انا اعمل شوية حاجات كده. فيلا بينا عشان نشوف هعمل ايه معاكم. بصوا بقى، جبت شوية فول كده، كيس فول نقعته من بالليل لحد الصبح عشان يطلع بقى منه ايه، الغازات بقى يطلع منه بقى ايه، البقوليات لازم ننقعها اصلا من بالليل. تمام. آه عايزه اقول لكم بيطلع السموم اصلا من بالليل كده للصبح، لازم البقوليات تتنقع. فنقعت كيس فول وبعد كده شطفته، وبعد كده نقعت نص كوبايه فول مدشوش اللي هو الفول الابيض ده اللي هو بتاع الطعميه، ونقعت كمان نص كوبايه عدس. تمام. نص كوبايه عدس، نص كوبايه فول مدشوش، كيس فول كامل على كيلو يعني. تمام. وبعد كده جبت بقى معلقه سكر على معلقة بيكنج باودر، هو ده اللي هيسرع معايا عملية تدميس الفول. هتعملي الفول يا عبير مش في الدمسة ازاي؟ هقولك هعمله في الحلة. بجد هيفرق جدا، ويبقى طعمه كهرمان كده وطعمه زبدة. والله العظيم زبدة حلوة قوي. بس كملي الطريقة معايا وكملي الفيديو، هيشجعك تقومي كده تخلصي كل اللي وراكي. كمان حطيت معلقة كبيرة بابريكا، وهحط كمان معلقة كركم. ما عندكيش كركم حطي لون طعام اصفر. تمام. بيفرق جدا جدا بجد في لون الفول كده. بس كده بس كده. وهتحطي كمان حبة جزر كده لو عندك في الفريزر مبشورين. انا نسيت اقول لكم هما 3 مكونات. تمام. الفول والفول المدشوش والعدس والجزر، سوري، أربعة تحطيهم. وثلاث حاجات، الحاجات اللي هي بقى اللي بتبقى زي التوابل كده، اللي هو الكركم والبابريكا ومعلقة السكر واللي هو بيكنج باودر. بيكنج باودر يعني معلقة صغيرة. تمام. بعد كده تكمري لي بقى الحلة خالص عشان انا مش عايزة يعني بصوا هوا يخش فيها عشان ما يأكسدش الفول، ما يخلوش اسود. تمام. فلازم تكمري لي كده الحلة بورق فويل او يعني هو ورق فويل، وتحطي عليه كمان حاجة من فوق تقالة كده. انا مش عايزة الفول يتأكسد، انا عايزة الفول ياخد معايا بصي يعني لون حلو كده. بصوا بقى على الجمال بتاع المانجاونة او البريوش. كلته كده تاني يوم، طلعته من الفريزر خليته يفك ياخد راحته. بجد بقى طعمه جميل. وخليته كده في الفرن شوية او الميكرويف او بره تحطيه على الرخامة. بجد بياخد كده يعني بصوا ما بيبقاش ولا متلج ولا الكلام ده كله، بجد بيرجع تاني زي الطازة بالظبط. انا بحب افرزه كده في الفريزر. المعجنات بتبقى جميلة برضو، ما تستغربيش. جربيها، هسيبلك الفيديو ان شاء الله في صندوق الوصف عشان تخشي برضو تشوفي البريوش او المانجاونة. بجد طعمها حلو جدا وحلو قوي. جربيه مش هتندمي، المكونات سهلة جدا وبسيطة. بصوا كده البوتاجاز، عايزة بقول لكم بهدل جدا. بصوا الفول معايا ما خدش غير ساعتين ونص. انا اول لما عملت فول يا بنات في القناة وانا منزلة الفيديو خد معايا 6 ساعات، تخيلوا. اما ده خد معايا ساعتين ونص. اللهم بارك يعني. التجربة حلوة قوي، عملية قوي. يعني لو انت عندك انبوبة بجد هيفرق معاكي جدا. انا كان الاول عندي انبوبة وما عملتوش في بيتي، عملته في بيت اهلي. عايزة اقول لكم بيفرق جدا جدا.
كنا بقى بنحافظ على الأنبوبة والكلام ده، فعايزة أقول لِك لأ، أنتِ بيبقى 6 ساعات كتير على الأنبوبة، مش هنهزر ولا نتكلم إيه، نتكلم بجد، ما ينفعش أصلًا 6 ساعات هيبقى كتير أوي، فلو عندِك غاز تمام. بس المكونات اللي أنا عاملاها يا بنات حلوة أوي، فيها البيكنج باودر دوّة معلقة صغيرة بجد بيخلّي الفول يستوي في ثواني ما شاء الله، فجربوه إن شاء الله كده يعجبكم. هنا بقى جيت لقيت السور عايزة أقول لِك مطرّب خالص، عشان خاطر بقى التراب اللي بييجي علينا كده، فقُلت بقى لأ مَيّة وصابون ورغاوي، عشان خاطر بقى ننضّف كده السور، وكمان نمسح كده الحبلة عشان هانشر، باحب الفقرة بتاعة النشر ديّة بصراحة بتعجبني أوي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عايزة اقول لك اليوم كان طويل قوي بالنسبة لي، دخلت عملت شوية حاجات بس بصراحة حسيت بعد كده بقى ان انا بصوا يعني برنسيسة بقى خلاص، خلصت كل اللي ورايا وحسيت بقى لا بنشاط وحيوية بعد كده. لا اللهم بارك، ربنا يدينا الصحة يا رب جميعا اللهم امين. عايزة اقول لك بقى على الاحلام اللي انا بحلمها. آه، الأحلام اللي نفسي تتحقق مش الأحلام اللي باحلمها. في فرق يا بنات والله. الأحلام اللي نفسي تتحقق والله في حياتي إن أنا كده أبقى قاعدة كده يوم الجمعة وبعد الجمعة كمان في الحرم كده، وبصوا أشيل كل حاجة في دماغي، أفضل كده أبقى في الروحانيات الجميلة اللي بتبقى في الحرم ديت. ربنا يا رب ينول لنا يا رب بإذن الله القعدة هناك كده في الحرم. وأشوف كده يعني سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، يعني أشوف كده بجد حاسة إن أنا هابقى مبسوطة، مش مبسوطة مش حاسة، ده أكيد هابقى مبسوطة وفرحانة بجد، يعني نفسي أوي ربنا يا رب يا رب يكتبها لي يا رب اللهم آمين، أنا وماما وسعودي. يعني بصوا يعني مش هسافر كمان لوحدي لأ، أنا عايزة كده يبقى صحبة حلوة كده معايا، فبتمنى كده هو ماما وسعودي كمان يبقوا معايا، هابقى مبسوطة أوي والله بإذن الله، ربنا يا رب يكتبها لنا يا رب، بيبقى أيام كده جميلة. والله عُمرة، حِج، أي حاجة كده ربنا يكتبها لي هتبقى جميلة برضه. بُصّوا بقى هنا جيت خدت بقى الفول اللهم بارك كهرمان، بُصّوا يعني قوامه زي أكنِّك بتجيبيه من برّه، أكنِّك إيه ده أكيد، بُصّي شُفتوا بقى لمّا غرفت، بس كنت عشان باتكلم وكده، وبعد كده حطيت عليه بقى شوية طحينة، شوية زيت، شوية كمون، عصرة ليمونة، بجد أحلى فول هتاكليه من إيدِك كده، حاجة نضافة في البيت، حاجة هتوفّري عليكِ أنتِ كده لولادِك، هتوفّري ليكِ ولولادِك، مش كل شوية تبعتي مثلًا عيالِك ويروحوا كده إيه، هنا كنت مبسوطة أوي إن الفول طلع معايا اللهم بارك جميل. عايزة أقول لِك مش كل شوية تروحي تودّي ولادِك كده يروحوا يشتروا، لأ، أنتِ لو عملتِ وحطيتيه كده في الفريزر وطلّعتيه من قبلها كده من بالليل للصبح كده للفطار ليكِ ولولادِك، بجد هيبقى بُصّي توفير وفي نفس الوقت نضافة، لمّا تعملي الحاجة بإيدِك بيبقى في نضافة كده، وعارفة إن الفول دوّة يعني ما شاء الله لأ، عارفة إن أنتِ عاملاه بإيدِك، عارفة النضافة غاسلة الحاجة كويس. هنا بقى عايزة أقول لكم البوتاجاز ما قدرتش أسيبه أكتر من كده المنظر ده، قُلت لأ هادّي له غسلة كده حلوة محترمة، وبعد كده بقى إيه نشوف إيه تاني إيه اللي ورانا. صليتِ على النبي؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عايزة أقول لكم يا بنات والله بابقى مبسوطة جدًا إن أنا باصوّر معاكم كده، وإن أنا أنشّطكم كده واخلّيكم كده تقوموا تعملوا اللي وراكم لو أنتم كسلانين، بجد بيبقى الواحد كسلان بس لمّا بيشوف حد لأ بيتشجّع، يقوم كده يشوف اللي وراه ويبقى كده اللهم بارك. جيت بقى بصوا غسلت البوتاجاز وجيت بقى ايه هعمل الغدا، انا بقى عايزه اخلص عشان انام شويه، خلاص يعني كنت صليت العصر، فقلت بقى ايه اعمل بقى شويه عدس، شويه عدس من قلبك يحبه، بس لو عندك بقى برد لا ما تاكليش، تمام، فعشان هيقلب عليكي بقى بيقلب المعده على طول، بس هو طعمه جميل والله وبحبه قوي، بحب اعمله. بُصّي بقى، دي فكرة على فكرة دي فكرة غدا أهو، اللهم بارك، جِبت بقى طماطماية صغيّرة، جِبت بصلاية، جِبت جزر كان عندي مفرّز، وبعد كده حتّة زبدة وشوّحت الحاجة ديّة، بتدّي طعم حلو أوي لمّا تشوّحي كده ال المكونات كلّها يعني مع بعض، تمام، اللي هو العدس والجزر والبصل والطماطماية، ما باحبش أحط طماطماية كبيرة يا بنات، باحب أحط طماطماية صغيّرة، تمام، وحتّة توم.
بعد كده ضربته بالهاند بلندر، وبعد كده جبت تومة وطشيته بقى عليها، طلع تحفة وجميل. بحط بقى شوربة ماجي معاه، يا لهوي على الطعم، ما شاء الله بيطلع مظبوط جدا. هنا بقى جيت عند اوضه النوم، عايزه اقول لكم هعمل حاجات بسيطه برضو معاكم، عشان حاسه ان هي بصوا يعني مغبره كده. عارفه لما تحسي كده ان الحاجه كده مغبره او كئيبه كده؟ لا انا بحبش الحاجه تبقى كئيبه، بحب اخش كده على الاوضه تفتح نفسي كده، الاقيها كده هاديه كده وريحتها حلوه ومنظمه. فلقيتها مكركبه كده، قلت لا هنفض الشباك الاول والمعه، وبعد كده اخش بقى على التسريحه اشوفها عاوزه ايه، الكومود عاوز ايه، كله بقى كان متطرب. فقلت لا كله بقى هيتمسح ويتنفض كده ويتظبط. طبعا بقى لو وصلت معايا لحد اوضه النوم قوليلي. بصوا بقى التراب، بصوا انا مش بعمل كده حاجات وخلاص والله، بصوا اهو التراب كان كتير قوي، مبقع بقى ومبصم كده. فقلت لا كل الحاجات دي هلمعها واحط كده مفارش جديده كده نظيفه، مش جديده نظيفه اهو. بيفرق جدا على فكرة في النفسية، وبيبقى كده بيتك دايما نظيف وزي الفل. اللهم بارك، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عايزة اقولك بجد الكسل هو اللي بيخلينا كده ما نعملش حاجة، يعني بيخلينا كده قاعدين نقول بكرة بعده بكرة بعده، وتلاقي نفسك كده بيتك متراكم عليكي حاجات، بتتعبي. اما لما تعمليه باول اول كده وبيتك كده يفضل نظيف، هتلاقي نفسك كده يعني اللهم بارك، منظم على طول، مرتب على طول. بس كده بصوا كل كركبة دي بحب ان انا اشيلها كده واودي كل حاجة مكانها. ده اللي بيفرق على فكرة في الروتين بقى، ان انت كده بترجعي كل حاجة مكانها وبتنظمي الحاجة. ما تنسوش بقى يا حبايب قلبي تحطولي اللايك عشان خاطر بقى يوصل للناس كتيرة، ما نحرمش منكم يا احلى اخوات في الدنيا. بس هنا علبة المناديل دي افتكرتها، قلت طب يا بنت يا بيرو انت حاطه المنديل ليه كده؟ طب ما طب ما انت عندك علبة مناديل سايباها في الدولاب فوق. انا يعني بحط الحاجة اللي انا مش عايزاها في الدولاب فوق مكان المفروشات والحاجات اللي هي انا بحب المفروشات قوي، فحاطه لها مكان كده لوحده، المفروشات والديكورات والكلام ده، فحطاهم فوق كده في الدولاب بتاع الملايات، الجنب بتاع الملايات لوحدهم. فقلت يا بنت يا بيرو انت عندك علبة مناديل حلوة، انا اللي مزيناها بالشريط ده يا بنات. انا كنت حطاها اصلا بره في الريسبشن، بس بصراحة قلت لا اخليها هنا جنبي، تبقى ايه حلوة كده. اشيل منها المناديل بعد ما بغسل وشي كده. عايزة اقولك بعد الروتين بقى اللي هو البشرة، بحب ان انا انشف بالمناديل، وده اكيد لازم تنشفي بالمناديل. هتقولي لي يا بيرو او حاجة قطن مثلا، فلان قطن غسلها كويس نشفي بيها وشك، عشان خاطر الوش ما ينفعش ان انت تنشفيها بالفوطة، هيتجرح وفي نفس الوقت هيبقى ناشف معاكي، فانتي لازم تنشفي بحاجة كده قطنية. هنا بقى جيت عند الصلاة، عايزة اقول لكم الروتين مختلف جدا، عملت حاجات كتير. وكمان نص الفيديو ان شاء الله اللي هو اللي بعد كده نازل هيبقى برضو يوم الجمعة، عملت مربى بقى وعملت كوكيز، فان شاء الله انتظروا بقى الفيديو الجاي بإذن الله. بس هشفط بقى الارض. عايزه اسيب لكم بقى الفيديو اللي هو بتاع المنجقونه او البريوش، عشان خاطر ما جابش مشاهده خالص يا بنات، اتفرجوا عليه واستفادوا واعملوه في بيوتكم، انا مش عارفه في ايه، يعني ربنا يهديكوا كده وتتفرجوا كده عشان تعملوه، بجد هيعجبكم جدا. انا ما بعملش حاجه كده وخلاص، عايزاكم والله تستفادوا وتعملوه. وبكده اكون خلصت الحمد لله، واشوفكم على خير في فيديو جديد. ما تنسوش اللايكات. مع السلامه، باي.